وكان النبي أيوب عليه السلام من أعظم عباد الله الصالحين، وقد ذكر الله قصته في القرآن الكريم ليكون مثالا للصبر والثبات. كان أيوب يعيش حياة مليئة بالنعم والبركة، فقد أعطاه الله مالا كثيرا وأراضي واسعة وماشية كثيرة، كما رزقه أبناء كثيرين، وكان يعيش مع أسرته في سعادة وراحة. وكان النبي أيوب معروفا بين الناس بكرمه وإحسانه، فكان يساعد الفقراء ويطعم المحتاجين ويشكر الله دائما على نعمه. ولكن الدنيا ليست دار بقاء، فالله سبحانه وتعالى يبتلي عباده ليختبر صبرهم وإيمانهم. فبدأت الابتلاءات تصيب النبي أيوب شيئا فشيئا، فخسر أمواله التي كان يملكها وضاعت ممتلكاته، ثم فقد أبناءه الذين كان يحبهم كثيرا، وكان ذلك حزنا كبيرا عليه. لكن مع ذلك لم يتوقف عن شكر الله ولم يعترض على قدره. وبعد ذلك أصيب النبي أيوب بمرض شديد في جسده، وكان مرضا صعبا استمر سنوات طويلة، حتى أصبح ضعيف الجسد لا يستطيع الحركة بسهولة. ومع مرور الأيام ابتعد عنه كثير من الناس خوفا من المرض، ولم يبق معه إلا زوجته الصالحة التي بقيت إلى جانبه تخدمه وتعتني به في أصعب الأوقات. كانت زوجته تعمل وتتحمل المشقة حتى توفر له الطعام والدواء، وكانت صابرة معه في هذا البلاء الطويل. ورغم كل هذه المعاناة لم يفقد النبي أيوب إيمانه بالله، بل كان دائم الذكر والدعاء، وكان يقول إن الله هو الذي أعطى وهو الذي أخذ، وكل شيء يحدث بإرادة الله. وظل صابرا على هذا البلاء سنوات طويلة دون أن يشتكي أو يتذمر، بل كان قلبه مليئا بالثقة في رحمة الله. وبعد زمن طويل من الصبر رفع النبي أيوب يديه إلى السماء ودعا الله بدعاء مليء بالرجاء، فقال كما جاء في القرآن الكريم: أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. كان هذا الدعاء بسيطا لكنه مليء بالإيمان والثقة بالله، فاستجاب الله دعاء عبده الصالح وأمره أن يضرب الأرض بقدمه، فخرج من الأرض ماء مبارك، فأمره الله أن يغتسل منه ويشرب، فشفاه الله من المرض تماما، وعاد إليه جسده قويا صحيحا. ولم يكتف الله بشفائه فقط، بل أعاد له النعم التي فقدها، فرزقه المال مرة أخرى وبارك له في حياته وأعطاه أبناء من جديد، فعوضه الله خيرا مما فقد. وهكذا أصبحت قصة النبي أيوب عليه السلام واحدة من أعظم القصص التي تعلمنا الصبر على البلاء والثقة بالله، فهي تذكرنا أن الابتلاء قد يكون صعبا لكنه مؤقت، وأن الفرج يأتي دائما بعد الصبر، وأن الله لا يضيع أجر الصابرين.